السلام عليكم الخوت، تحية لكم. الموضوع ديالنا الشعب الجزائري والجمهور الجزائري، تحياتي اليوم. واحد ال message للمغاربة، شوفوا الفيديو هذا كيفاش تيوليو وريهم التلفازة يتفرجوا كرة القدم بالجزائر. شوفوا النقل ديالهم كيفاش ينقلوا الماتشات تاع الجزائر، المنتخب الجزائري. شوفوا تلاحظوا الماتش فيه بحال الماء هاكا دايرين الذكاء الاصطناعي الخوت من الماتش. يقولوا شوفوا ها هما اللاعبين مشتاو الماء، وشوف الغيس والماء عامر بال terrain وهادي، ورقوا ليا ها هو فيديو مباشر. هانتوما ها كيفاش يوريو الجمهور الجزائري بالجزائر بحال هكا، القنوات ديالهم بحال هكا. خصكم المغاربة تعذروهم، مساكين ما على بالهمش. شوف الماتشات ديالهم شوف كيف يديروا لهم الذكاء الاصطناعي، يديروا الذكاء الاصطناعي. ال terrain فيه الماء عامر، شوف الكره كيفاش تمشي، فهمتيني، وهي ما كاين والو. هما مصايبينهم الذكاء الاصطناعي، تيفرجوا بحال صايبين في التلفازه الذكاء الاصطناعي. شوف كيفاش لعب المنتخب الجزائري بالماتش فيه الغيث والشتاوات وهذا. ورقوا لي علاش خصك تعذروا عليه، تعذروا الجمهور الجزائري، خصك تعذروه. ها كيفاش تيشوفوا المغرب. علاش الناس تيجيو للمغرب تيعرفوا الحقيقة وتيعرفوا شنو كاين، ها تيعرفوا الحقيقة. مساكن من تما هادو الجزائر ما تيعرفوش مساكن، ما على بالهمش. هادشي نقلوهم شي في القنوات ديالهم في فيسبوك كلشي، كيفاش دايرين المغرب كيفاش عايش، ما على بالهمش. تيجيو للمغرب شي حد تيجيو للمغرب تيشوفوا الحقيقة وتيشوفوا شنو كاين. بحال الرئيس صادي داخل ال terrain تيبقى تيبرك في ال senseur، تبقى يبرك تابلو كيفاش هادو، وداخل ال terrain تيدق في الجاج تابلو كيفاش مصايبين هادو. انا مساكن تما تعذروهم الخوت. هذا ما كان الخوت، ما تمشيو partage شي abonner الخوت.